بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخوت، نطلبوا الله يكون كلشي بخير وعلى خير. اليوم نشوف واحد الجولة اليوم الطريق ديال العوامرة، واحد السوق ديال العوامرة الحوالة، كنت مشيت له نشوف شي بركة تماك. صراحة قطعت درت فيديو ديال الطريق بوحدو وفيديو ديال السوق من دخلنا للسوق وشفنا الأثمنة ديال الحوالة بوحدو باش الفيديو ما يجيش طويل بزاف. صافي خرجت بالموتور في الصباح بكري، قلت زعما نوض بكري. صافي الحمد لله ارتحت في هاد البلاصة، ارتحت قلت صراحة يعني نوقف شوية نخلي الموتور en marche ونشوف شنو كاين مع البرد، ماشي البرد البرد. صافي قلت لبس الوانطيز ديالي، الحمد لله قريب للدار. صافي هنايا في هاد الساعة هادي كنقلب ما كنجبرش الوانطيز ديالي، الحمد لله باقي ما كنتش بعيد بزاف. صافي رجعت للدار، صافي جبرتهم تماك في الدار، كنت دخلتهم انا مولف كنخليهم الصراحة في هذيك الصنيديقه. صافي الحمد لله جبرتهم بعدا قرابي، رجعت لبستهم وكملت الطريق هنايا في الخرجه ديال العرايش. الصراحة صافي كنوقف عاوتاني شوية، خرجت حدا الغابة ديال وسطال، وقفت تماك شوية من كنتسنى زعما غير الجو شوية يسخن باش نكملو الطريق ديالنا، الطريق ديال العوامره. الطريق هي النيت ديال الرئيسية رقم 1، سوق الاربعاء اللي كدير سوق الاربعاء القصار. صافي هنايا وقفت، ساعة راه ماشي البرد، راه نطلبوا من الله السلامة والله يعاون كل واحد كيخرج في هاد الصباح هذا. يعني واخا مور الفجر غير شوية الشمس بدات كتطلع، ماشي بحال الصيفية كتجبر الفجر كيأذن يعني بكري وكتجبر الشمس كتبقى واحد المدة، يعني كيبقى الليل. لا دابا صافي مور الفجر مباشرة تقريبا الله اعلم شي ساعة ما كاملاش بحال اذا بقات الشمس بقات كتبان. وصافي الحمد لله هادي الطريق ديال العوامره، الطريق ديال القصر. ساعة ما تسخاش بهذا المنظر الصراحة، ملي كتكون راه شوف راه ملي كتشوف بعينك ماشي هي التليفون، منظر واعر اللهم بارك. وهذاك الحموريه ديال الشمس، طلبوا الله يسهل على الجميع والله يعاون كما كنقولوا دائما، الله يعاون كل واحد كيجري على طرف الخبز كما كنقولوا حلالا طيبا. صافي هنايا بقيت واقف واحد شوية، بقيت واقف قلت من يزيد يدخل الجو شوية. هاد الفيديو اللي كنا هضرنا عليه ديال السوق كنت درتو بوحدو، ان شاء الله دابا نحطو في الوصف ان شاء الله، اللي بغى يعرف اثمنه الحاول يجبرو تماك تحت في الوصف ديال الفيديو هذا النيت. كنت مشيت سميتو لواحد السوق، قلنا زعما نشوفو الحولي شحال تساوي وشحال داير، و الا كانت شي رخا نديو شي بركة ساعة كما تشوفو تماك. الله يلطف هاد العام وصافي. اجبرنا الحواله كتعرف الحولي قليل وبنادم تماك داير مخلوع، الله يلطف وصافي، مخلوع يتسالو حواله ولا ما عرفتش شنو ماهيش مخلوع. وداك كما كنقولوا الله يحفظ الهيف وكلشي كيتجاذب وصافي. انا ما كتبناش مرة اخرى طلعوا لشي سوق واحد اخر نشوف هاد الجهة هادي عاوتاني كتعمر فيها ديك الخميس الساحة ان شاء الله اذا كان ما كيعرفها. جبرنا شي وقيته ان شاء الله بنادم نمشيو نشوفو تماك كيفاش الاحوال كي دايرة. الحمد لله انا وصلت زعما قلت انا وصلت للسوق بكري، وصلت بكري قلت زعما راه باقي الحال، باقي نجبر الدنيا باقا خليصه. الناس الحمد لله هنايا الناس كينوضوا بكري، الناس كينوضوا بكري على الصباح. الحمد لله اللي ربحنا من هاد الخرجه هي هاد الفطير هنايا في هاد الفطور عند في وسط السوق. الحمد لله زعما راه فطور اللهم بارك، شنو نقول لكم فطور ها هو الصباح. ما قدرت الصراحة ما قدرت ناكل البيصاره، كليت البيض واتاي كيتشحر على هذاك المزمر على الفاخر على خاطرو. وزعما شنو نقول لك كتقاد اللذة هادي ديال هاد الاتاي اللي طايب هنايا كما كنقولوا spécial. ضروري بنادم يمشي للسوق، ضروري شربنا من عندهم اتاي وبيض وصافي. ما قدرناش سميتو الصباح هذا ما قدرتش الصراحة ما قدرتش نشرب ناكل بيصار واخا كيديروها واعرة.